عندك موتور كتعاني من هذا المشكل ديال ال carénage مع المدة، تيكون باهت وتيكون مخبش ومنجور. عندي لك الحل، غترحمني على هذا الفيديو هذا ب5 دراهم. ايه، 5 دراهم غتصبغ ال carénage ديالك ويولي بحال يلاه خارج من la maison. خلينا من هذوك البرودويات الخاويه والاشهارات والكذوب، فهمتي؟ بلا فايده حتى شي معنى. 5 دراهم تصبغ لك الموتور كيولي ناضي. دابا شحال من واحد تيقول لك لا، وهذوك الرشاشات غادي يجيبو دوك اللي كيترشوا بقى ترش. لا لا خويا، ماشي دوك الرشاشات، هذوك اصلا خايبين، ما كنصحكش تصبغ بهم، كيجلخوا الموتور. كما كنعرفوا، اي مدينة واي بلاصة واي بلاصة في المغرب كنلقاو هذوك اللي كيسميوهم الطرافه، الناس اللي كيصاوبوا الصباب، الصناد، البلاغي. كتمشي لعندو 5 دراهم، 5 دراهم. قضية الغرض. ومن بعد نعم سيدي، شي طويصه هكا صغيرة ولا كنكب واحد شويه. الا لقيت دير ليكات، دير ليكات، لحقاش الصبغه ما كتبغيش تحيد على واحد المدة، تلصق لك في يديك، مشكل. المهم، بالنسبة لي ما عمرو صبر، انا راه عارف اش كندير. غادي تجيب واحد الشيفونه هكا، ها انت ها انت صافي، ولا بونجا. وانتما غادي نشوفوا دابا الفرق. عقلوا على هنايا، شوفوا هنايا، ها انت، وغنجيب وندوز هكا الشكل كيما كتمسح الموتور. فاش كون كتمسح الموتور من الغبرة كيما هكاك، كدير الصباغه في الشيفونه وكتبدا دوز، تبقى دوز بك الحروف، هذوك القنوته كتحكم فيه كيما بغيتي، فهمتي؟ دير ال couche الاول، ال couche الثاني، المهم شحال ما بغيتي انت. كنتحدى شي واحد يكون ورا لك هاد القضية هادي. خلينا من دوك البرودويات ديال الاشهارات الخاويين بلا فايده. وانتم نعاودو نصبغو هنا، ياك؟ رد البال هاد البلاصة هادي، قليل هاد البلاصة هادي باهته الشيفون، ياك؟ غادي نجيو لهنا، غادي نديرو هك، غير كنوريكم دابا. غادي نعاود نرجعو هنا، عقل كيفاش دايرة، نديرو هك هك. انا ما سمحش لي واحد اللي يجرب هاد القضيه، ياك؟ وما يردش عليا في التعليقات اش بان له فيها. ما نسمحلكش اخويا الا درتيها وما رديتيش عليا. هانت هانت، شوف البرية، ها هانت، شوف، ها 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 ها، وفي البلاصة كتنشف، ما كتعطلش، في البلاصة كتنشف. هانت شتي الموتور كي تيرجع ولا ما شتيش؟ كيرجع بحال يلاه مشري قرط. شتي الفرق؟ ها لتحت فين مصبوغ، وها الشاكمه فين راه مصبوغه، هاي اش كي ولات. هانت كتولي قرطه والبريو.